ما تحاولش تبقى أي حد تاني غير نفسك دور بنفسك جوا نفسك ما تكسلش وقوم قلب ودور هتلاقي مستك صدقني هتلاقي مستك دور بنفسك جوا نفسك دور بنفسك جوا نفسك ما تكسلش وقوم قلب ودور هتلاقي مستك مستك في صوتك او في رسمك ما تستبعدش تبقى مستك حركة بيعملها جسمك او فكرة فانتاستيك في مخك ممكن تكون كمان مميز في الطب او في الحساب او مستك نفسك في طبخك ممكن بذاتك تطلع في لوحة او كتاب ممكن تكون مستك لياقتك مستك انك قلب ميت تقدر تضرب كل الناس او تكون مستك سياستك مستك انك رومانسي ومقبر في الاحساس او تكون مستك فرستك ممكن مستك تكون قلب ابيض او حنون ممكن تكون مستك حماشتك في ناس تعرف تفصل لبس الناس بكل احساس مهما كانت خانت قماشتك وناس بضربة فاس تحول تربة قلقاس او انا ناس بفضل ربي مش بفضلك ولو في يوم لبست قضية في ناس ميزتها هي ميزتها انها تجيب براءتك بس ركز في اللي جاي محدش عاجبه حاله حالة غيره اللي بتحلاله دايما شقي بيغرب وايسر نفسه يبقى ايمن تخيل بيخسس والتاني رفيع نفسه يتخن اصفر بيفتح ابيض نفسه يبقى بلاك فاحمر خلف لا بت بيزعل نفسه يخلفه ايوان انسان ما بترضى بحالك دايما عاجبك حال الغير مهما تكون حالتك دايما باصص للتغيير صدقني لو بصيت جواك هتلاقي ياما كتير قدرات مميزات ان كنت غني او فقير ما تقللش من نفسك انت بنفسك طاقه خير هتحقق اللي في نفسك واللي يمسك خليه يطير ارضى يا ابن ادم باللي اتقسم عليك ولو اني عارفك مش هترضى غير بترب عينيك ربك ميز كل واحد منا بحاجه فنسك ضل بعض دايما محتاجه دور والقمستك حاول حافظ عليها طورها تميز بيها حياتك هتلاقيها رايقه وماشيه صح طول ما انت راضي بيها ارضى بحياتك انت واقبلها باللي فيها ده الرضا نعمه كبيره احمد ربك عليها وخدها مني كلمه ما في حاجه بتسويها حد يترجم لي يقول ايه الواد ده انا اقول لك عيجون ما تحاولش تبقى حد تاني تاني لنفسك خليك واثق في نفسك وقودة قم دور بنفسك جوا نفسك هتلاقي حاجة تشفي عاي نفسك سوا سوا وهوه يا بوي لو ملكش عزه ما كنتش اتخلقت ولا اتحسبت من ناس ولا اترزقت